شلونكم شخباركم؟ صباحكم هيج وجه حلو. طبعا اليوم عندنا مقطع كلش حلو راح يعجبكم، مقطع شرح مهمات الأسبوع الثالث. تعالوا خلينا نروح نشوف، بس نشوف لكم أول بداية الوجه هذا الحلو. هلا حبايبي، شخباركم؟ اموركم ان شاء الله زينين؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله كل شيء تمام وياكم، وان شاء الله يومكم يكون يوم حلو، يكون يوم مليء كله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد، شرحنا لهذا اليوم مهمات الأسبوع الثالث. ما نطول بالمقدمة، خلونا نشوف المقطع. Let's go. طبعا اليوم انفتح عندنا الأسبوع الثالث، ونقول يا الله وندخل على المهمات. أول مهمة عندنا بالنسبة للناس اللي شاحنة، قم بإضافة 7 من الأصدقاء. مهمة سهلة طبعا، حتى لو عندك صديق حسابك الثاني تقدر تضيفه وتلغي صداقته وترجع تضيفه وتلغي صداقته 7 مرات، راح تنحسب يمك وتقدر تكمل المهمة بأسرع وقت. المهمة الثانية عندنا اهبط، العفو، اهبط على أي سطح في قاعدة سوس ونوفوك العسكرية أرنقل مرة في الوضع الكلاسيكي. طبعا هاي اللي يقول قاعدة سان فوكا، هذا المطار اللي ما يعرفها بالمطار، تنزل مرة واحدة على أي بناية فوق السطح وراح تكمل يمك المهمة. المهمة اللي بعدها ومهمة الكل يعرفها ومكررة عندنا بكل أسبوع وفي كل موسم، امضي 100 من الدقائق في المباريات. هاي مهمة سهلة. عندنا المهمة اللي بعدها هي تعزيز الصديق، قم بإنعاش أعضاء فريقك 20 من المرات في الوضع الكلاسيكي. طبعا هاي بالوضع الكلاسيكي، وأي وضع تقدر تختاره، يعني أي خريطة، ليفينك، ما بعد الصدمة، أرنجل، كيفك، سان هوك، تقدر تدخل أنت وصديقك وتكملون المهمة بكل سهولة. المهمة اللي بعدها اقتل 8 من الأعداء باستخدام الام 249 في الوضع الكلاسيكي. خلونا نروح نشوفها منو هاي السلاح. نجي هنا ندخل على الأسلحة، نجي هون، لا مو هذا، هون لا مو هذا، هون مو هذا، هون مو هذا. نجي هنا ندخل نلقاها من هو، نلقى البي كي سي ام 249. طبعا هذه المهمة لازم تقتلهم بالبي كي سي. سلاح اقتل 20، ايش قد؟ اقتل 8 من الأعداء باستخدام البي كي سي. هاي الام 249 بي كي سي. المهمة اللي بعدها افتح الامدادات الجوية 6 مرات ضمن فريق في الوضع الكلاسيكي. طبعا اي واحد من فريقك راح يفتح تنحسب لك مرة، راح تنزل ضمن فريق بالوضع الكلاسيكي وتكملون المهمة بكل سلاسة. المهمة اللي بعدها التقط اي كي ام خلال 15 مباريات في الوضع الكلاسيكي، يعني تنزل لازم 15 مبارية، كل مباريات تلقى بيها اي كي ام وراح تكمل يمك المهمة. المهمة اللي بعدها اقتل 24 من الأعداء باستخدام الام فور والام سكستين، يعني في الوضع الكلاسيكي، يعني تقدر تكمل المهمة بالام فور، تقتل 24 من الأعداء. المهمة اللي بعدها اقتل 5 من الأعداء باستخدام بي بي 19 بايسون في الوضع الكلاسيكي. طبعا هو شو يقول لك؟ بيسون في الوضع الكلاسيكي. نروح نشوفها لو ما يحتاج تعرفونها. اقتل 5 من الأعداء باستخدام بي بي 19 بيسون في الوضع الكلاسيكي. نروح نشوف من هذا السلاح، ندخل هنا نجي نشوف، ليس هنا، ليس هنا، ليس هنا، ليس هنا، بنادق الرشاش بيسون. هاي البيسون لازم تقتل بيها 5 من الأعداء. مهمة مطلوبة من عندنا 5 من الأعداء. المهمة اللي بعدها التقط مخزن ذخيرة. موسع سريع خلال 16 من مباريات بوضع كلاسيكي. مهمة سهلة. المهمة اللي بعدها استخدم مجموعة طبية 5 من المرات في الوضع الكلاسيكي. المجموعة الطبية هاي اللي احنا نسميها لابتوب، وهاي تتواجد بخريطة النوسة، يعني كلش تتواجد بخريطة نوسة، بحيث انت game واحد راح تكمل المهمة يمك. المهمة الأخيرة تنقل بالأسد الراقص لمسافة 5000 من الأمتار في الوضع الكلاسيكي المواجهة القتالية. الأسد الراقص يعني كل احنا نعرفه بال mode الجديد اللي نزل يمنا، راح تتحرك 5000 وتكمل يمك المهمة. مهمات كلش سهلة، إن شاء الله استفاديتوا من الشرح. لا تنسونا من ال like والاشتراك. مع السلامة.